السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم ونمروا لا 5 بارتي لي فورمول تريغونومتريك. باش نفهموا مزيان هاد لابارتي لان فيها بزاف ديال لي فورمول خصني نتبع مزيان وما نخلي حتى شي حاجه تفوتني. متفقين؟ ونبداو مع دي فورمول دو باز، يعني كاين دي فورمول اللي ديجا شفتوهم في الكوليج اللي نعاودو نشوفوهم دابا. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت. Cosinus carré θ plus sinus carré θ égale combien? Égale à 1. Sinus de θ sur cosinus de θ égale combien? Sin على القوس نقولو سي tangente de θ. واضح. 1 plus tangente carré de θ, combien? C'est 1 sur cosinus carré de θ. Pour mieux comprendre ces formules, on va faire une démonstration de chacune. باش نفهموا هاد لي فورمول نديرو البرهنه عليهم. غادي نشوفوا لا بروميير فورمول. واول حاجه غادي نديرو غادي ناخذوا ان بوين ام هنا. ملي كنديروا لا بروجيكسيون اورتوغونال غادي نلقى هنايا لو بوين بي وهنا لو بوين كيو وهنا لو سونتر او. متفقين؟ يعني اول حاجه كنشوف باللي لو تريانgle OMP rectangle en P. Dans le triangle OMP rectangle en P. هنا شنو كنشوفو؟ D'après le théorème, يعني ملي كنقول un triangle rectangle بإمكاني نابليكي le théorème de Pythagore، يعني علاقة فيثاغورس، ولا كنتو كتسميوها نتوما مبرهنة فيثاغورس. D'après le théorème de Pythagore, de Pythagore, شنو كنا كنعرفو بلي l'hypoténuse carré c'est OM carré. Combien? C'est l'opposé au carré, l'opposé de cet angle c'est MP carré plus l'adjacent carré OP carré. هنا كنشوف بلي خصني نوصل ل وهنا عندي او ام كاري، يعني باش تكون عندي ان شنو خصني ندير؟ دونك اون فا ديفيزي سور او ام كاري. باش تكون او ام كاري سور او ام كاري تعطينا اللي هي ان. يعني هذه الفكره اللي غادي ننطلق منها، وندير او ام كاري سور او ام كاري، ياك اللي عارفين هذيك كتعطينا هي ان. وندير يعني ملي كنديفيزي هنايا خصني نتا في الطرف نديفيزي اللي غتعطينا سي ام بي، c'est MP carré sur OM carré plus OP carré sur OM carré. D'où هنا كنشوف بلي عندي OM carré sur OM carré combien؟ c'est 1. مزيان. هنايا عندنا MP carré sur OM carré، يعني بإمكاني نكتب اللي هي MP sur OM le taux au carré. Même chose pour OP carré sur OM carré. Là تعطينا هي OP sur OM le taux au carré. هنا ملي كنشوف MP يعني هذه يعني MP sur OM شنو هي؟ ملي كنشوف عندي هنايا l'opposé sur l'hypoténuse. شنو هو l'opposé sur l'hypoténuse؟ اللي هو sinus de θ. sinus de θ ومع هاد الكاري تولي sin carré de θ. pour OP sur OM اللي كندير OP اللي هو l'adjacent sur l'hypoténuse sur OM هي OM. هذا هو l'adjacent المحاذي على الوتر. شنو كيعطينا هو الكوسينوس، كوسينوس دو θ وندير انا كاري.
غتولي سينوس كاري دو تيتا بلس كوسينوس كاري دو تيتا ايغال 1. واضحه هذه؟ يعني خصنا نكونوا فهمنا هاد لا ديمونستراسيون وغادي ندوزو لا دوزيام. بور ديمونطري لا دوزيام فورمول شنو كنشوفوا بلي عندي طونجون دو تيتا سي سين دو تيتا سور كوسينوس. يعني علاش طونجون ديال تيتا كتساوي السين على الكوس؟ يعني اول حاجه حنا كنعرفوا بلي طونجونت دان اونغل شنو هي؟ اللي هو l'opposé sur l'adjacent. L'opposé de cet angle, c'est la distance MP. Et pour l'adjacent de cet angle, c'est OP. مزيان. غادي نشوف انا كيفاش حتى غادي نلقى السين والكوس. حنا عارفين السينوس شنو هي؟ سينوس اللي هي l'opposé sur le hypoténuse. يعني شنو تكون؟ هنايا خصني نفكر انا نقول علاش ما نديرش ام بي سور او ام ندير او بي سور او ام. يعني بحال ما درت والو، انا ديفيزيت على او ام وانا كذلك ديفيزيت على او ام. واش متفقين؟ وعندنا ام بي سور او ام لا ديستونس ام بي. هاد لا ديستونس سور هاد لا ديستونس شنو كتعطينا؟ هي لوبوزي سور لو بوتينوس. ملي كيكون لوبوزي سور لو بوتينوس هي سينوس دو تيتا. وأنا كنشوف بلي أو بي سور أو إم هي لادجاسون سور لو بوتينوس اللي هي كوسينوس دو تيتا. متفقين؟ ندوزو دابا لا تخوازيام فورمول. شنو كنشوفو بلي عندي بلي 1 بلس طونجونت كاري عطاتنا هي 1 سور كوسينوس كاري. شنو غادي ندير أنا؟ ندير 1 بلس طونجونت كاري دو تيتا سي 1 بلس حنا عرفنا بلي طونجونت دو تيتا دابا سي سينوس سور كوسينوس. سينوس دو تيتا sur cosinus de θ le tout au carré. واضح؟ علاش؟ لأن قلنا بأن الطونجونت شنو هو السين على الكوس. هنا كاري درت هنا كاري. نزيد سي 1 بلس سينوس كاري دو θ sur cosinus كاري دو θ. أنا كنشوف باقي موصلت الغولاسيون ديالي، ولكن بإمكان هنايا ندير لو دينيميناتور كومان المقام الموحد هو كوس كاري. اللي تولي عندي هنايا كوسينوس كاري دو تيتا بلس سينوس كاري دو تيتا. وشفنا في لا بروميير فورمول كو كوسينوس كاري دو تيتا بلس سينوس كاري دو تيتا combien c'est 1. donc on peut écrire c'est 1 sur cosinus carré de تيتا. يلا ونمروا دابا لي فورمول دو ترانسفورماسيون. ما تخلعوش من هاد لي غولاسيون اللي كتب لكم هنا، يعني بامكاننا نخرجوهم غير من هاد دو فيغور. عندنا اول حاجه كنشوفوا سينوس والكوسينوس. كنا ديجا عرفنا كيفاش كنلقى السينوس وكيفاش كنلقى الكوسينوس وكيفاش نلقى الطونجون. اللي ما شافش البارتي 3 من الكور اللي كنت درتو ديال الكالكول تريغونوميتريك يرجع بعدا يشوفو عادي يجري هاد الفقره، حيت ما فهمتيش ديك الفقره ما يمكنلكش تفهم هادي بالضروره. متفقين؟ يعني رجع شوف البارتي 3 باش نكونوا عارفين شنو هو السينوس وشنو هو الكوسينوس وشنو هو الطونجون، باش ما نعاودش الهضره من الاول، لاننا غادي نمر دابا مباشره. قلنا بلي هاد لاكس هذا شنو قلنا كنسميوه سي لاكس دو كوسينوس، وهاد لاكس هو لاكس ديال السينوس، وعندنا هاد لا طونجونت هو لاكس ديالاش ديال الطونجونت. بوغ تروفي لو كوسينوس كناخدو ان بوين ام ايسي، لانديس ابسيس كورفيلين سي تيتا، يعني هذا هو لابسيس كورفيلين ديالها اللي هو تيتا. متفقين؟ يعني باش نلقى شنو هو الكوسينوس دو تيتا يكفي ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال بوين ام، ياك؟ يعني يكفي ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال وغادي تكون هاد لا ديستونس هي الكوسينوس دو تيتا، وهاد لا ديستونس هادي هي سينوس دو تيتا. عليها قلت لكم كنسمي هاد لاكس دي زابسيس هو لاكس دو كوسينوس، وهاد لاكس دي زوردوني هو لاكس دو سينوس. يعني اي حاجه كنديرها على بروجيكسيون على هاد لاكس ديال لي زوردوني ولا على الاراتيب شنو كتسمى اللي هي السينوس، واي حاجه كنديرها الاسقاط على الافاصيل اللي هي الكوسينوس. ونبداو مع لا بروميير فورمول سينوس دو تيتا بلس دو كابي. يعني كيفاش نلقى سينوس دو تيتا بلس دو كابي؟ بالنسبه للسينوس ديال تيتا حنا عرفنا شنو هو اللي هو هاد لا ديستونس هادي، يعني باينه سينوس ديال تيتا اللي هي هاد لا ديستونس. دابا الا بقيت كنزيد كل مره دو بي، يعني كندير ان تور دو بي 4 بي 6 بي، يعني قالك دو كابي وخذ لك كيما بغيتي 6 7 8 100. دائما ملي كنزيد ان تور كنطيح في ميم بوين، يعني كنزيد تور واحد اخر كنطيح في ميم بوين، دي تور كنطيح في ميم بوين.
واش متفقين؟ يعني ملي نبغي سينوس دو تيتا بلس دو كابي غادي تكون سي سينوس دو تيتا، لانني كنلقى ميم بوان ان واخا ندور شحال ما بغيت ندور. يعني الا درت هذه تيتا وزدت عليها مثلا سي بي، يعني 3 ديال الدورات، لان كل دوره قلنا اللي هي 2 بي. هيا شوف معايا تيتا بلس 2 بي، دابا عندي تيتا بلس 2 بي، لا زدت اللي هي تيتا بلس 4 بي، زيد معايا الا زدت دوره واحده اخرى سي تيتا بلس 6 بي. يعني ملي كتكون تيتا بلس 2 كابي عموما كنطيح في نفس البوان، يعني ان فوا كنلقى نفس البوان يعني تكون ميم سينوس، يعني غنكتب مباشره سينوس دو تيتا، يعني ما تبدلاتش، يعني لقيت ميم بوان. متفقين؟ وكذلك الكوسينوس، يعني عندنا الكوسينوس ديال تيتا اللي هاد لا ديستونس، لا بقيت كندير شحال ما بغيت من دوره كنلقى ديما نفس البوان، يعني الكوسينوس دو تيتا بلس دو كابي كذلك الكوسينوس دو تيتا. وكذلك الطونجونت كنطيح في نفس البوان، يعني طونجونت دو تيتا. دابا نشوفو سينوس دو موان تيتا. لا كانت هادي هي تيتا، يعني موان تيتا غادي تكون هي هادي، هذا في لو سونس ديريكت، ياك في لو سونس انديريكت موان تيتا غادي تكون هنا. هي لا سيميتري دو بوان ام بارابور ا لاكس دي زابسيس، هي المماثله ديال النقطه ام بالنسبه لمحور الافاصيل. ملي نبغي سينوس دو موان تيتا، حنا عرفنا بلي سينوس ديال تيتا اللي هي هاد لا ديستونس هادي هي سينوس دو تيتا، يعني سينوس دو موان تيتا غادي تكون هي هاد لا ديستونس. وشنو كتبان لكم هاد لا ديستونس هادي؟ سي لوبوزي دو سيت ديستونس، يعني الا كانت هادي اللي هي 0.5 حنا شحال تكون هنايا موان 0.5. انا كنشوف بلي عندي عددين متقابلين يكونوا متفقين، يعني غتكون سينوس دو موان تيتا سي موان سينوس دو تيتا. هنا مثلا ملي حسبت سينوس ديال تيتا لقيتها اللي هي 0.3، هنا كنشوف بلي سيت ديستونس سي لوبوزي دو سيت ديستونس، يعني هنا الا كانت 0.3 هنا شحال تكون سي موان 0.3. وشنو هي 0.3 بالنسبه ليا انا؟ 0.3 اللي هي سينوس دو تيتا، يعني شنو ولات ليا؟ سي موان سين دو تيتا. فهمنا؟ يعني انا نكتب موان سين دو تيتا. بالنسبه للكوسينوس، بالنسبه للكوسينوس دو موان تيتا دابا ديال موان تيتا ديالي، يعني الكوسينوس خصني ندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس. هنا كنشوف شنو كنلقى ملي كندير لا بروجيكسيون، كنطيح في ميم بوان واللي هي بوزيتيف. انا كنشوف بلي الكوسينوس دو تيتا، الكوسينوس ديال هاد تيتا هادي، يعني كندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس عطاتني هاد البوان. وكذلك الكوسينوس دو موان تيتا لقيت ميم بوان صافي، يعني غتكون كذلك الكوسينوس دو موان تيتا هي الكوسينوس دو تيتا ما تبدلاتش. وبالنسبه للطونجونت شوف معايا، ملي غادي ندير هنايا الموان تيتا غادي تكون هي اللي هنايا، ملي غادي نبغي لانترسيكسيون فين نلقاها؟ غادي نلقاها هنا، هادي لانترسيكسيون. هنا كنشوف ملي كانت تيتا عطاتني هاد لا ديستونس، هذا هو الطونجونت دو تيتا. وبالنسبه لموان تيتا هذا هو طونجونت ديالها دو موان تيتا، يعني كنشوف بلي طونجونت دو موان تيتا شنو غادي يكون؟ هو موان طونجونت دو تيتا، اللي بامكاني نخرجها بكل سهوله، يعني بلا ما ندير لا بروجيكسيون ندير غير سينوس دو موان تيتا سور كوسينوس دو موان تيتا اللي هي طونجونت دو موان تيتا. واش متفقين؟ سينوس دو موان تيتا سور كوسينوس دو موان تيتا هي طونجونت دو موان تيتا. وحنا سينوس دو موان تيتا شحال لقيناها؟ اللي هي موان سين دو تيتا. والكوسينوس دو موان تيتا سي كوسينوس دو تيتا، والسين دو تيتا سور كوسينوس دو تيتا سي طونجونت دو تيتا، يعني موان طونجونت دو تيتا. متفقين عليها؟ كتبنا هنا مباشره موان طونجونت دو تيتا، يعني اللي ما فهمش هذه خصو يفهم هذه، واللي ما فهمش هذه خصو يفهم هذه. يلا كمل معايا، ومع الوقت غادي تزيد تفهم اكثر، يعني واخا تكون ما فهمتيش دابا هادشي غير كمل معايا حتى التالي وانت شويه بشويه كتزيد تفهم، يعني ان فوا ملي تلقى لاسيوس بامكانك تفهم اي حاجه هنايا. دابا نشوفوا سينوس دو بي بلس تيتا. بالنسبه لي انا تيتا اللي هي هذه بي بلس تيتا كاينه هنايا، متفقين؟ يعني ملي زدت ان دومي تور تيتا كاينه هنا، ملي زدت ان دومي تور بي بلس تيتا غادي تكون هنايا. لا بغيت سينوس دو بي بلس تيتا خصني ندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني، يعني ملي ندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني تعطينا هاد البوان.
يعني باش نلقاو سينوس دو بي بلس تيتا خصنا نحسب هاد لا ديستونس، وباش نتمكن من الحساب ديال هاد لا ديستونس خصها تبان ليا بلي هاد لا ديستونس هي لوبوزي دو سيت ديستونس. متفقين؟ يعني اون فوا كنقول لوبوزي يعني مباشره غادي نكتب سينوس دو بي بلس تيتا سي موان سينوس دو تيتا، حيت قلنا هاد لا ديستونس باش نلقى سينوس دو بي بلس تيتا هي هاد لا ديستونس. وشنو هي هاد لا ديستونس؟ هي لوبوزي دو سيت ديستونس، دونك سي موان سينوس دو تيتا. متفقين؟ وباش نلقى الكوسينوس غادي ندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس وتعطينا اللي هي هاد لا ديستونس هادي. شنو كتبان لنا هاد لا ديستونس؟ كذلك هي لوبوزي دو سيت ديستونس. اون فوا كنقول لوبوزي غادي نكتب مباشره موان كوسينوس دو تيتا. كذلك الطونجون دو بي بلس تيتا اللي غادي ندير لانترسيكسيون غادي نلقى هاد البوان، وهاد البوان كنشوفوه هو طونجون دو اللي هو طونجون دو تيتا، يعني طونجون دو تيتا ايغال طونجون دو بي بلس تيتا، يعني ما تبدلاتش هاد البوان، يعني طونجون دو بي بلس تيتا هي طونجون دو تيتا. يلا دابا نمشيو للسينوس دو بي موان تيتا. بي موان تيتا يعني باش نسهل عليكم اول حاجه غادي نلقى موان تيتا ونزيد عليها بي، هي تيتا. عرفنا الكوسينوس والسينوس ديالها، غادي نمشي لموان تيتا اللي هي هادي ونزيد عليها بي. ملي نزيد عليها بي فين غادي نلقى هادي هي تيتا موان بي، يعني كنزيد عليها نص دور باش نلقى بي موان تيتا. قلنا اول حاجه يعني كندير تيتا، من بعد كنلقى موان تيتا ساهل كندير لا سيميتري بارابور على لاكس دي زابسيس ونزيد نص دوره كتعطينا بي موان تيتا، هي هاد البوان هادي. لا بغيت سينوس كندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني وكنلقى ميم سينوس دو تيتا، يعني سينوس دو بي موان تيتا سي سينوس دو تيتا. ولكن الكوسينوس لاحظ معايا ملي نبغي الكوسينوس دو بي موان تيتا خصني ندير لا بروجيكسيون. ملي كندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس كنلقى اللي هي هاد لا ديستونس هادي، وهاد لا ديستونس سي لوبوزي دو سيت ديستونس، يعني غتكون سي موان كوسينوس دو تيتا. لا بغيت لا طونجونت غادي ندير لانترسيكسيون مع هاد لا دروات اللي تعطينا هاد البوان، يعني هاد لا ديستونس سي لوبوزي دو سيت ديستونس تعطينا سي موان طونجونت دو تيتا. ونمرو دابا سينوس دو بي سور دو بلس تيتا. تيتا كاينه هنايا، هادي هي لونغل تيتا، يعني هادي هي تيتا. ملي نزيد عليها بي سور دو يعني خصني نزيد شحال؟ خصني نزيد 4 دورة، هي بي سور دو. متفقين؟ يعني بي سور دو بلس تيتا غادي تكون هنا. الكوسينوس اللي هو هذا دو تيتا، الكوسينوس دو تيتا اللي قلنا هو هذا من قبل، السينوس اللي هو هذا هو السينوس دو تيتا. دابا بغيت انا سينوس دو بي سور دو بلس تيتا. ملي نبغي انا سينوس خصني ندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني، عطاتني هاد لا ديستونس، عطاتني هاد لا ديستونس كيف كتشوفوا معايا هنايا. لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنايا ما تشابهت لكم مع والو، بعدا اصلا راه ماشي هي السينوس، يعني سينوس دو بي سور دو بلس تيتا ما هي لوبوزي دو سين تيتا ما هي سين تيتا. حيت شوف معايا هاد لا ديستونس مع هاد لا ديستونس لا علاقه، ولكن كنشوف بلي هاد لا ديستونس راه هي هاد لا ديستونس. خصك تعقل دائما ملي كتكون بي سور دو ولا بي سور دو موان تيتا ولا بي سور دو بلس تيتا دائما كتعطينا بلانفيرس. هنا السين ديال تيتا غادي تلقى الكوس واش موان ولا بلس على حساب، هنا الكوس غتلقى السين، هنا السين غتلقى الكوس، هنا الكوس غتلقى السين. واش متفقين؟ يعني دائما كتقلبوا غير موان ولا بلس، حنا نشوفوا واش موان ولا بلس من بعد. هنا كنشوف بلي عندي هاد لا ديستونس بوزيتيف، يعني غادي تكون هي الكوسينوس دو تيتا. متفقين؟ هي الكوسينوس دو تيتا. دابا غادي نشوف الكوسينوس دو سيت اونغل، يعني خصني ندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس اللي عطاتني هاد لا ديستونس. يعني هاد لا ديستونس شنو هي؟ اللي هي موان دو سين تيتا، هي ميم ديستونس ولكن بلو سين موان، يعني نكتب مباشرة موان سين دو تيتا. باش نلقى طونجون دو بي سور دو بلس تيتا خصنا نخدم بهاد الطريقة. لاحظ معايا بي سور دو بلس تيتا شنو تكون؟ هي السينوس، حيت قلنا الطونجون هو السين على الكوس، خصها تكون ميم
ميم اونغل ندير بي سور دو بلس تيتا وهنايا تكون كوسينوس دو بي سور دو بلس تيتا. شنو هي سينوس دو بي سور دو بلس تيتا؟ سينوس دو بي سور دو بلس تيتا عطاتنا هي كوسينوس. كوسينوس دو بي سور دو بلس تيتا شنو عطاتنا؟ هي موان سينوس دو تيتا. هادي شنو عطاتنا هنايا؟ كنشوف الكوس على السين، يعني راه ماشي طونجونت، ولكن بامكاني نكتبها على هاد الشكل، هي 1 سور سين دو تيتا سور كوسينوس دو تيتا. وشنو هي هادي؟ سي موان 1 سور طونجونت دو تيتا، يعني بامكاني نكتب هنايا لا تعطينا موان 1 سور طونجونت دو تيتا. متفقين؟ يلا نكملو ونمشيو لسينوس دو بي سور دو موان تيتا. لا بغيت بي سور دو موان تيتا، قلنا اول حاجه كندير لا سيميتري اللي تعطينا موان تيتا، يعني موان تيتا كاين هنا ياك. لا بغيت بي سور دو موان تيتا، قلنا اول حاجه كندير موان تيتا ونزيد بي سور دو. بي سور دو ملي نزيدها تقريبا غادي تكون اللي هي هنا، غادي نلقى اللي هي بي سور دو موان تيتا كاينه في هاد البوان. متفقين؟ يعني لاحظ معايا هنا زدت شحال؟ زدت 90 دوغري، زدت هنا 90 درجه، لان بي سور دو اللي هي 90 دوغري. كتشوفوا راه عندي ان اونغل دروا. متفقين؟ يلا ماشي هذا هو المهم، مي حنا خصنا دابا الكوسينوس والسينوس دو بي سور دو موان تيتا. هذا هو الكوسينوس دو تيتا وهذا هو السينوس دو تيتا. حنا خصنا دابا السينوس دو بي سور دو موان تيتا. ملي نبغي السينوس دو بي سور دو موان تيتا تعطينا لي هاد البوان هادي. متفقين؟ هادي هي سينوس دو بي سور دو موان تيتا. شنو هي هاد لا ديستونس كامله؟ هنا كنشوف بلي راه ميم ديستونس، هادي راه كتساوي هادي، يعني سينوس دو بي سور دو موان تيتا هي الكوسينوس دو تيتا. ملي نبغي الكوسينوس دو بي سور دو موان تيتا غندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس، غتعطينا لي هاد لا ديستونس. وشنو هي هاد لا ديستونس؟ هي ميم ديستونس دو سينوس، حيت سينوس دو تيتا اللي هي هادي ديال سينوس دو تيتا كنشوف راه ميم ديستونس كذلك هنايا. هاد لا ديستونس هادي كتساوي هاد لا ديستونس، هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف. دونك كوسينوس دو بي سور دو موان تيتا اللي هي سينوس دو تيتا. بالنسبه للطونجونت دو بي سور دو موان تيتا بنفس الطريقه ديال قبيله، اللي هي طونجونت دو بي سور دو موان تيتا غتعطينا اللي هي سينوس دو بي سور دو موان تيتا سور كوسينوس دو بي سور دو موان تيتا. سينوس دو بي سور دو موان تيتا لقيناها اللي هي كوس دو تيتا، والكوسينوس دو بي سور دو موان تيتا لقيناها هي سين دو تيتا. بإمكاني نكتبها على الطريقة هادي، هي سين دو تيتا سور كوس دو تيتا اللي هي 1 سور طونجونت دو تيتا، يعني مباشرة نكتب 1 سور طونجونت دو تيتا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هادشي اللي شرحت لكم. في حال ما فهمتوش وليو عاودوا هادشي من الاول، يعني شحال ما عاودتوش شحال مازال تفهم لكم. ما يمكنش تفهم من المره الاولى، خصك تعاود وتعاود وتعاود باش يلا تفهم. في حال كان عندكم شي مشكل نكتبوا لي في لي كومونتير لتحت، حتى نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر. تهلاو في راسكم، مع السلامه. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.